صباح الخير عليكم البنات، اصبحنا واصبح الملك لله. جمعه مباركة علينا وعليكم ان شاء الله. واش راكم البنات؟ كيفاش راهي حوالكم؟ انا راني لاباس والحمد لله. السؤال عليكم ان شاء الله. البنات اليوم جيتكم وصفه الجزائريين، شكون اللي ما يحبهاش؟ انا واحدة من الناس نحبها ونموت عليها. الوصفة تاع اليوم هي وصفه صبر رشراش. شوفوا الوصفة تاع اليوم سهلة ماهله والمكونات نتاعها بسيطة، يعني ماهيش مكلفة، و en plus de ça بنينه تهبل. وجدوها لوليداتكم في قهوة العصر ان شاء الله. اروحوا معايا البنات الوصفة تاع اليوم واش فيها. عندنا زوج بيضات، كاس غير ربع سكر normal هذا، عندنا كاس غير ربع تاع الزيت، عندنا نحتاجو فيها. شوفوا البنات انا المبشور تاع الليمون كيفاش راهو عندي، هذه خدمته لي الام نتاعي ربي يحفظها ان شاء الله. البنات هذا في وقت الليمون، احكموا الام نتاعي باش خدمت هذا، درت الاخر jus تاع القارص خباتو ديك الساعة، القشور تاعهم حكمت يبستهم ورحاتهم هكذا بودر. شوفوا البنات في الرحايه تاع القهوة كي نفتحها هكذا فيها واحد الريحة تهبل تهبل. هذا انا هنا دوكا نستغنى على la vanille، ندير تاع البودر تاع القارص، وفيها paquet تاع خميره البنات. اذا واش فيها؟ فيها قلت لكم زوج بيضات، كاس غير ربع تاع السكر، كاس غير ربع تاع الزيت، paquet خميره، وفيها la vanille. اللي ما عندناش القارص ندير la vanille، وعندنا bien sûr المعجون نتاعنا. اذا نبريباريو مع بعضنا الوصفة تاع اليوم. قلت لكم وصفه سهلة البنات وما فيهاش المكونات بزاف، وزيد فوق هذا تجيب بنينه تهبل. زوج بيضات، قلنا كاس غير ربع تاع سكر normal، نخلطها مليح مليح حتى نذوب السكر ونزيد الزيت هكذا. اذا نزيدو الزيت نتاعنا هكذا، البنات العجينة تاعنا تجي تتلاصق ما تخافوهاش، اخدموا normal ما تخافوش، ما نكثروهاش الفرينة باش ما تجيناش يابسة، تجينا خفيفة، يجينا خفيف الكاطو تاعنا. واش نروح نزيد ندير؟ نروح نجيب ندير قلت لكم اللي عندها المبشور تاع القارص، ماشي شرط هكذا البنات، لاش هذاك ال zeste تاع القارص، واللي ما عندهاش دير normal la vanille، la vanille ثاني تجي بنينه. اذا انا ها شنو حندير المبشور تاع القارص. دابا كي فتحت القرعة خرجت منها واحد الريحة تهبل، نخلطهم مليح مليح هكذا. نكيل لكم البنات بالكاس تاع السكر اللي درت به، نقول لكم شحال هزلي من كاس. اذا درت الكاس الاول، ندير معاه paquet تاع la levure تاعي. كما قلت لكم البنات ديما نهضر لكم في les vidéos تاعي، غربلوا النواشف نتاعكم هكذا. نخلط بالفرشيطه. اذا انا راني زدت هنا الكاس الثالث ماهوش معمر، ونشوف على بالكم ريحه القارص راهي تفحفح. دوكا انا هنا نكتفي بهذا المقدار تاع الفرينة. سما درت زوج كيسان معمرين، الكاس الثالث درتو ماهوش معمر. شوفوا لي البنات ال texture تاعها كيفاش تجي كيما la pâte نتاع ال croquis والمحقن نفسها هكذا. نروح نغسل انا يديا ونجيب البلاطو تاعي ونجي نكمل معكم ال préparation تاع الكاطو تاع اليوم. اذا انا جبت هذا البلاطو تاعي، ندهنو بشوية زيت باش نيفيتيو باش ما يلصقناش. دوكا انا نجيب la pâte نتاعي البنات. la pâte هذه دوكا انا هذه la pâte ما نديرهاش كامل، نحي منها شوية هكذا، نحطها de côté. دوكا نقول لكم واش نديرو بها هذيك la pâte. اذا نروح نصبط هذه العجينة نتاعي مليح، نصبط على كامل البلاطو نتاعي ونعاود نولي لكم. هنا البنات انا شوفوا لي هنايا بعد ما كنت صبطت على كامل البلاطو نتاعي، برك البنات حاولوا شغل ديروها مستوية قد قد هكذا. واش نروح ندير البنات؟ نجيبوا المعجون نتاعنا يكون بدون اضافات. ونفرغوا المعجون الذوق اللي حبيتو. اذا انا نكب هذا الكامل ال confiture تاعي، نمشي على البلاطو ونعاود نولي لكم. هنا شوفوا لي البنات، بعد ما كنت كملت حطيت المعجون تاعي على كامل السطح. البنات كل ما تكثروا المعجون كل ما يجي بنين خير وخير. انا هنا المعجون ما كانش عندي كمية، كانت عندي كمية معتبره. المهم كل ما تكثروا ال confiture خير بزاف، خير وخير. واش نروح ندير؟ شفتوا هذيك la pâte اللي خليناها البنات، هذه la pâte اللي خليناها، نجيبوا الفارينه نحاولوا نيبسوها هذيك la pâte، فهمتوا؟ دوكا كانت عندنا حنايا جارية la pâte هذيك، نحاولوا نزيدوا لها الفارينه، ندخلوها مليح تولينا يابسة كيما راني ندير انا هكذا. دخلوا الفارينه تاعكم ما تخافوش، هكذا. البنات كاين اللي يحب يديرها في الاخر، شتي les moules تاع الجزيريات، ديري la pâte تاعك هكذاك ثم في داك ال moule تاع الجزيريات وعمرية لداخل بال confiture، ومن بعدك ابرشي فوقو هذه العجينة. الاخر ال moule تاع les tartelettes ثاني، كي تحبي زعما شغل ديرهم individuel ثاني يجي هايل. انا هنا كنت ال four تاعي درتو يسخن لي البنات باش غير نكمل ال préparation تاعي directe نروح ندير البلاطو تاعي في ال four. اذا ها هي البنات، شوفوا لي كيفاش جات. ها نروح نجيب السكرفاج تاعي ونولي لكم. ها شوفوا لي البنات، انا نسكرفجها في الخشينه، واللي تحب تسكرفج في الرقيقة تسكرفج. ها شوفوا البنات، نمشوها على كامل السطح نتاعنا. نكمل كامل الكمية نتاعي ونولي لكم. اذا انا هنا البنات، شوفوا البنات كملت كامل الكمية نتاعي. قلت لكم كيما قلت لكم ال four تاعي راهو يسخن، نشعل عليه من تحت. كي نشوف الحواشي هذو نتاعو بداو يوليو les dorés، ماشي dorés شغل doré فوق ال doré شوية، نطفي عليه من تحت ونشعل من فوق كيما la couleur اللي حبيتو نتوما حبسوا عليها كيما راكم تشوفوا هكذا. اذا انا نروح نطيب صب الرشراش نتاعي ونعاود نولي لكم البنات. اذا شوفوا لي البنات هنا بعد ما كنت طيبته، شوفوا البنات كيفاش قلت لكم الحاشية كيفاش تلقاوها هكذا bien dorée، عرفوها بلي c'est bon وخلاص طاب لكم الكاطو نتاعكم. شوفوا لي البنات بسم الله ما شاء الله كيفاش راهو طاب لي من فوق. ثاني قلت لكم بعد ما طاب لي من تحت شعلت عليه من فوق. شوفوا لي البنات، قلت لكم وصفه سهلة واقتصادية والمكونات نتاعها في كل دار ان شاء الله. دوكا نقطع معكم البنات حبيبات ونشوفوهم. اذا شوفوا لي البنات هنا بعد ما قطعتها، شوفوا لي الحبة تاعي كيفاش جات طالعه، الله الله. شوفوا كيفاش راهو خفيف هايل، هاو كيفاش طاب لي من تحت، طاب لي ما شاء الله. شوفوا لي البنات كيفاش راهو خفيف ما شاء الله. قلت لكم برك البنات كثروا ال confiture تاعكم، انا كانت عندي غير كمية قليله mais جا هكذاك وجا هايل. ها البنات شوفوا لي البلاطون تاعي جا ما شاء الله. ها اذا انا هنا البنات نقول لكم جمعه مباركة عليا وعليكم ان شاء الله، ونقول لكم نتلاقاو في فيديو جديد وفي روتين جديد. نخليكم على خير ان شاء الله البنات. سلام البنات.